جميلة وذكية ومفكرة. ولا مرة غسلت مال؟ ليش؟ بنت البطة السوداء أنا؟ جوي. وشغلها. لحقت من البستان بتكم يا عالم، لحقت من البستان بتكم يا عالم، وتقل حبك صار والغسيل اموال خير. قلت لها بنت الناس معقولة، قلت لها بنت الناس معقولة، قالت لي يا فلان. يا نني، ها يا نني. قلبي قلبي حسه ضل يدق هواية، هي كلش حلوة وتسوى كل دنياي. راحت لامي اقلها قمر يحكي وياي، مشينا يوم لهلها نجيبها مشاية. ولحقت من البستان بتكم يا عالم. انا نايم نايم. لو عليك نايم. ذكراني بيك نايم. الهمي عدت وخلاص. نايم. صدقيت عني رحت تعذبيت قلبي رخص. زد عليك. كنت انا والميت سوا لما كنت يمك، اسمي حبيبك وصتك انسان ما همك. شفتك إلي ما بيدي شي، هذا العشيق ما له فرص. ايش اللي بشع من انكسار قلبي باضي رقص، باضي رقص. ما في شيشة، ما في ديسكو. لا تستعجل بعد ما خلص حكي وياك، اهربوا. دقات قلبي حجن الخرسة، انا انطيتك فرص تغلط وسامح بيك، غيرك يوم من يتمنوا الفرصة. لا تستعجل بعد ما خلص حكي وياك، دقات قلبي حجن الخرسة، انا انطيتك فرص تغلط وسامح بيك، غيرك يوم من يتمنوا الفرصة. وتتخلى تغلط عن السوا، على موتك تضحى بروحه وبنفسه، النسوان ما صدق ايش متقول، يجي بكل سهولة تريد من نفسه. أبشرك أنا زين، أبشرك أنا زين، أبشرك أنا زين. شد عليك. وروحي صارت بيك ولحظة ما ناسيك، طول الوقت وياك تعلقت بيك هواي، وكون بحياتي فيك لو يذكر طريق، اطير فوق الغيم وانسى القهر والضيم. يقولون يقولون وطول الوقت وياك تعلقت بيك هواي، أطير فوق الغيم وانسى القهر والضيم. أمبي شنو هذا؟ يما. يعني ها هي يما. قلبك يطلع بيا، يما. ما يهمك فراقي ليه، قد شغلة عادية، هيك علاقتهم وعشرتنا منسية، لا فكرت بالحب ولا حسابي كان مهكور. اوكي. هاي ليش دين عليك بعادي. اوكي. هاي ليش انسان كلش عادي. اوكي. هاي ليش تنل بحبك باقي باقي باقي، هاي ليش تسوي شي بعادي. اللي يقول عنه خقة هو أكبر من الخقة. سلمولي عليها هواية سلمولي، وامانة كل كلام اللي قلته وصلولي، قولولي يحبك عمره ما ناسيك، واحس يمر جهنم ليلي من دونه. سلمولي عليها هواية سلمولي، وامانة كل كلام اللي قلته وصلولي، قولولي يحبك عمره ما ناسيك، واحس يمر جهنم ليلي من دونه. لساني ما نسيته ودام افكر بيك، لساني ما نسيته ودام افكر بيك، ما يدوم البشر كل حلو بيه لوله، ما يدوم البشر كل حلو بيه لوله. أبي لا أغين. دریاست انگار دل تو، دلو دادم به تو، منو بردار و ببر دورم کن. أغين. دنیای همیم اومدی تو زندگیم، من مریض تو شدم، خوبم کن، خوبم کن. مثل خودم دل لجبازداره، دل آخه چجوری از تو دست برداره؟ مثل خودم دل لجبازداره، دل آخه چجوری از تو دست برداره، دست برداره. روح انت مو قد الفرق، بدوني بتشق، صدقني ما راح تلقى مثل حبي. دقيقة دقيقة دقيقة. بتشوف شلون الدنيا تدور، بترجعني مكسور، تاليها ما يفيد الغرور، الله يخيب ظنونك. روح انت مو قد الفرق، بدوني بتشق، صدقني ما راح تلقى مثل حبك ويصونك. بتشوف وشلون الدنيا تدور، بترجعني مكسور، تاليها ما يفيد الغرور، الله يخيب ظنونك. يلا توكل، مو مجبورة اتحمل، وما ابي انا اكمل دقيقة اكثر معاك. لم تزبط معنا. غزير ماي الله وغزير ماي، امي امي وابوي، امي وابوي. زد عليك طلبت الماي وانا الغريب، ويا عمتي وحس الطبل الطبل الطبل، طلبت الماي مسكوني انا الغريب، هملوني يا عمتي يا منيرة، حس الطبل الجزيرة وغزير الماي، امي امي وابوي، ايه وغزير الماي، امي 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 وابوي ابوي ابوي ابوي. منصور، تبي نقول اسم أمك؟ يا قمر يا قمر يا قمر يا يماني، يا قمر يا قمر يا قمر يا يماني، يا قمر يا يماني، يا مطير الغواني، ليت والله اماني قبل ما زد عليك. يا قمر يا يماني، يا مطير الغواني، ليت والله اماني قبل ما بغيناك. أنصحك يا المعنى ترجعي للمحنى، شوفي غيري تهنى، خاطرك حان فرقك. أنصحك يا المعنى ترجعي للمحنى، شوف غيري تهنى، خاطرك حان فرقك. هاي نمسي ولا ما نمسي؟ اقبل اروح وياك لاخر الدنيا. ما اسمع. تدفني بحضنك، من شفتك بحبك طحت ما اعرف. زد عليك. اشر لي بيدك شو تلقاني طلقه، العقل احبك لك مستعد ابكي بكي اقوى نوعي. رصيدكم بالجمعية. تعال. قالوا يقولوا لي بس ما مصدقي، شي قالوا لي شي مصدقي، دريت وجهك مشيت بعدني. بس ورب الكعبة. بعدني بلا تبي اللي بدا لا جلك هداك قريب. شد عليه. راس امي لا اصيدها بالشارع. حبك بعينه ايام والعشرة غابك ما تنعد، شو اسوي لك بعد خسرت الثاني لك حبيبك والجنة مكاني عليك كبري يا ضيش ما طريق مصيرك هم لا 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 لا. محترقة خير. يبا شو اخباركم جماعة؟ ان شاء الله انتم بخير. ليش الجو كذي هدوء وغميق؟ ايه لا لا ما يصير علي عصب. شد عليه. وابوك نست الشغلة، نست انه خمس واليوم حفلة، خليه يتصل اشوف منو دي جي، منو دي جي دي جي دي جي. كاشخ بدله وسلسلة وكاب، ناطر الدي جي بس يوصل الباب. اليوم اوريهم وش الاسباب، ان البوس عن الانظار خاب، هذا انا واصل كاني بوس، اي واصل بس ابي اكسر روس، اي تمسح الفانوس اجيب مارد، واذا بدا دي جي انا اسف ما اريد، لعبتي لافو الفس افريقي، فوق الستر علي صديقي، زمان ترى للاسف ولي، اليوم زمان لحم صف ولي. ويكم خير. اي ملل ينقال قاعدة على البلاي ستيشن والجوال، انا مصحى وانا مريح البال، حتى ضيوفي اقلبهم فيس تايم. هلا يا عيال قوم انت في البيت، يا ليت زوم تكشخ للعيد يا بيت، زوم ارسلها على سناب حبيت من قدك لابس كاشخ حتى لو في البيت. ممنوع حجر حجر. جوي قاعدة يا الحبيب، وفي يدي استكانة شاي حليب، هذا احلى يا PS 4 ولا في السطح اشيل حديد. اللي يقول ملل ما عنده سالفة، اصلا الطلعة ما منها فايدة، والله كذي احلى راقد للساعة واحدة. DJ Wow Boy. من وين هالحزة؟ تراني مأجز يا عمي يركز، دام weekend اليوم شو يعني؟ يعني سهرة ماشي نوم، رايح ويا ال friends، كاشخ بقميص وجينز، حتى الجوتي مولع، احس اني من king. ترى اليوم جوي نار، جوي فوق مهما صار، عطى يمين عطى يسار، يلا دي جي شغل لنا اليوم party، هذه لعباتي، احتفل كأن عيد ميلادي، يلا خالي لا تبالي، دام الدي جي موجود لا تحاتي، اليوم party هذه لعباتي، احتفل كأن عيد ميلادي، يلا خالي لا تبالي، دام الدي جي موجود لا تحاتي. weekend weekend يعني party، يعني اكشخ اكشخ وين ملابسي، شغل سيارتي ما نسيت شيء، على دبي بقضي وناستي. تدري شو احلى شيء؟ جميرة كلها ويا ربعي، وصلنا ال location مكان الحتة، صارت تمشي طلعت من جدة، وناسة وناسة شفت المكان مولع، سبب الدي جي حماسة حماسة، سأل عنه طلع الدي جي هو Wow Boy. السلام عليكم داوود حبيبي، سمعت انك بتسافر المغرب. ابو الغيرة ابو الغيرة، لا تخليني لا تخليني يا ابو الغيرة، ابي اروح معك.